السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. لقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي، امين. فيديو جديد اليوم ان شاء الله نحضر معكم الحليوه بدون فرن. هاد الحلوة هذه بلا ما تحتاج توقفي في الفران، حليوه اللي تتجي الصراحة هماويه، تحضريها للطبيله ديال العيد ولا لا كان جايين عندك شي ضيوف ولا كنتي ديريها لشي مناسبة. من ألذ واروع الحلوة اللي غادي نحضر معكم بواحد المذاق اللي هو زوين بزاف. غير بكيلو ديال الكاوكاو غادي نخرجوا جوج شكيلات، وانتم يمكن لكم تخرجوا حتى 3 ديال الشكيلات، 4 ديال الشكيلات، لكم حرية الاختيار. المهم انا اخترت هاد جوج ديال الشكيلات اللي تيجيو راقيين وتيجيو هماويين وشي حاجة زوينة بزاف. لهذا سيداتي ما تبخوش عليا ب les likes بال partage، فضلا وليس امرا منكم. تنشكركم بزاف على الحسن المتابعة، ولهلا يخطيكم علينا، والله يدخل عليكم هذا العيد بالصحة والسلامة يا ربي امين. وباش اتمناو ندوزو نشوفوا الطريقة ديال التحضير. بسم الله على بركة الله. عندي هنايا كيلو ديال الكاوكاو، انا استعملت الكاوكاو ديك البياض الكبير اللي محيدالو القشور، دهنته بشوية ديال الزيت ودخلته الفران تحمر، ومن بعد خرجته طحنته شوية في اما طحنوه في Moulinex ديال الكاس ديال العطريه، ولا الا كان عندكم هكا ديال ال hachoir. المهم ما تطحنوش بزاف وتخليوه حتى يتلين، تخليوه شوية ديما مهرمش باش تجيكم ديك العضه ديال الحلوة ديالكم، تجيكم هكا العضه زوينة. عندي هنايا الشوكولا، انا استعملت هنايا الشوكولا من نوعية جيدة، يعني الشوكولا ديال كالا. غادي نحطها في الحمام مائي، غادي نخليها تذوب. اول حاجة غادي نبدا بها وهي الحليوه ديال هذا ديال الشوكولاط الابيض. عندي هنايا العلبة ديال البسكوي ديال ماريا ولا الكاطو ديال ماريا. غادي نقسم هنايا الكاوكاو ديالي، قسمته على جوج. النصف الاول اللي غادي نخدم به غادي ندير له هاد باسطا، يعني الحلوة الاولى ديال الشوكولاط الابيض غادي ندير فيها هاد الباسطا. عطاتها واحد المذاق رائع هاد الباسطا هادي ديال المذاق ديال الشوكولا، عطاها واحد المذاق الصراحة خيالي. غير جربوها بالطريقة هذه اكونوا اكيد غادي تنال الاستحسان ديالكم. غادي نطحنها في هاد ال hachoir وغادي نديرها على ديك الكاوكاو اللي عندي مطحون. هنايا كما قلت لكم كيلو ديال الكاوكاو انا قسمته، هذا اللي غادي نديروه بالشوكولا الابيض. درت له هنايا البسكوي، عفوا درت له هنايا باسطا. هاد الباسطا اللي تدير 5 دراهم، والصراحة عطات لهاد الشكل هذا، عطاتو المذاق رائع. بالنسبة غادي نخلط الحلوة ديالي ولا الكاوكاو ديالي، غادي نخلطو غير بالعسل. نتوما لكم الاختيار، يمكن لكم تخلطوا بهذا بنسلين، تخلطوا بالكراميل، لكم حرية الاختيار. انا غادي نخلط غير بالعسل صافي. غادي ندير شوية ديال العسل، واحد الكمية اللي غادي تجمع لي هذا الكاوكاو كما شفتوا معي. غير تنجمع الكاوكاو بين يدي، صافي الخليط ديالي راه واجد. هنايا غادي ندوزو باش غادي نطراسيو ولا غادي نديرو الحلوة الشوكولا. انا هنايا عندي جوج ديال الانواع ديال السيليكون، عندي هاد النوع هذا اللي نخدم به الشوكولاط الابيض، وعندي النوع الثاني اللي غادي ندير به الشوكولاط الاكحل. نتوما ما عندكمش هاد السيليكون واخا ديروا غير كويغطين ديال الحلوة، يعني الكويغطات اللي تنديروا فيهم الحلوة، ديروا الحليوه ديالكم تكوروها وديروا عليها الشوكولا صافي. تندير هنايا معلقه عامرة وتنزيد الجناب بهذه الطريقة هذه كما تشوفوا معي. هنا ضروري الشوكولاط ديالكم ملي غادي تذوبوه غادي ديروا له واحد شوية ديال الزيت باش ما يبقى لكمش يعني قاصح بزاف، شوية ديال الزيت ضروري صافي. هنايا تنعمر هذا السيليكول هذا وحتى ندخلو للثلاجه غير يشد في راسو شي شوية، ومن بعد غادي نخرجو وغادي نبدا ندير عليه ديك الخليط ديال الكاوكاو مع ديك هذه مع ديك الباسطا اللي كنا درنا. ديك الباسطا الصراحة عطاتها واحد المذاق هائل لهاد الحلوة هذه صافي. بنفس الكمية غادي نسالي نعمر هاد السيليكول هذا. ثم كما قلت لكم ما عندكمش هاد السيليكون، هي الصراحة تتبقى الخدمة سهلة، وهي بديك الكويغتين هادو راهم تياخذوا شوية الوقت، وخصوصا لما كانش عندك بزاف ديال السيليكون، كان عندك غير واحد تتدخل عاوتاني تتخرج تتسايل الاخر يشد في راسو عاد تخرجو، راه صعيبة شوية، لان خاصك على الاقل يكون عندك واحد 3 ديال فحال هالشكيلين هادو. انا كان عندي غير واحد، كنت نساين حتى يخوى واحد عاد نعمر عاوتاني واحد. اما هي تتبقى الحاجة ان هي سريعة، وهي ديال الكويغتين. بحال دابا ديروا الكاوكاو ديالكم هكا الكويرات صغارين، وديروهم في ديك الكويغتين، وديروا عليهم الشوكولاط الابيض ولا الشوكولاط الاكحل اللي كان زعما بغيتو هكا تنوعوا. صافي هنايا تندير شوية ديال الكاوكاو ولا الخليط اللي درنا هنايا. من بعد غادي ندير عليه شوية ديال الشوكولاط بهذه الطريقة هذه كما شفتوا، وتندخلوا للثلاجه، يعني ماشي الثلاجة من التحت، ضروري نديروه في الفريغو باش دغيا دغيا يجمد، غير يشد هكا في راسو باش نخرجوه باش يزول معنا بكل سهولة. صافي غادي نستمر بنفس الطريقة كما شفتوا معايا. غادي ندير هنايا الشوكولاط الابيض من الفوق، يعني معلقه ما تكونش عامرة، غير شي شوية باش ما يهبطناش مع الجناب. صافي غادي نستمر بنفس الطريقة، وغادي ندخل السيليكون ديالي في الفريغو. هنايا بعد ما دخلته الفريغو بعد ما جمد، شوفوا الصراحة هو تيجي هذا الشكل هذا رائع، تيجي الصراحة المنظر ديالو زوين. غير هي ضروري خاص يكون عندكم واحد 3 يعني هاد السيليكون هذا باش ديروا. انا هنايا تعذبت شي شوية لان كنت ندير كنت نعمرو عاوتاني نخليه تيشد في راسو وعاد نخرجو. وانتم باش تسهلوا عليكم المأموريه، كما قلت لكم ديروا غير ديك الكويغطان، صغار، ديك الكويغطين ديال الحلوى، دوروا هذا الحليوه ديالكم ديروا عليها الشوكولا. صافي تنحيد ديك الفائض ولا ديك الزائد اللي كاين في هاد الحليوه. وهنايا غادي ندوز المرحلة ديال التزيين. سخنت هنايا شوية ديال الكيكليكوز، المهم دفيته واحد شوية، وغادي ندهن به هاد الحلوة هادي كما شفتوا معاي. وغادي نجيب هاد العقيق ولا هاد الحلي ولا هاد المهم هاد العقيقات هادو في اللون الذهبي، اللي عطاوها الصراحة واحد المنظر اللي هو رائع. راه كاين بزاف ديال الشكيلات، ديال هكا ديال الزواق، راه كاين بزاف، كاين ديال كاين هاد اللون هذا، كاين يعني كاين عده الالوان وعده ديال الزواق، كما بغيتي زوقي زوقي. المهم انا عطيتكم الاختيار ديالي، وانتم كما بغيتو تزوقوا الحلوة ديالكم زوقوها. غادي ندوزو الحلوة الثانية وهي ديال الشوكولاتة الكحله ولا الشوكولا اللي غادي نديروها معاكم دابا. هنايا درت ديك الشويه ديال، المهم انا قسمت كيلو ديال الكاوكاو، درت نص كيلو هكا ونص كيلو هكا. هذا غادي ندير فيه العلبة ديال ماريا ولا الكاطو ديال ماريا اللي عندي مطحون في هذا وصافي. وغادي ندير شوية ديال العسل وغادي نجمع، يعني انا جمعت الحلوة ديالي غير بالعسل، نتوما لكم الاختيار، يمكن تجمعوها بهذا بنسلي كراميل، بنسلي اللي المهم لكم حرية الاختيار، كما بغيتو تجمعوا الحليوه ديالكم جمعوها. بغيتو ديروا هذا الشوكولا يعني تذوبوها وديروا فيها ديك الكاوكاو وهكا وتعمروها، اللي كان يعني لكم الاختيار. غندير انا هاد السيليكول هذا، ذوبت الشوكولا هادي، ومهم الشوكولا الكحله اللي ذوبتها في الحمام مائي، وتنعمرها في هاد السيليكول هذا كما شفتوا معايا. هنايا بالنسبة لهاد السيليكول يمكن لكم ديروا شوية ديال الورد من التحت، وديروا شوية ديال ديروا بحال دابا شوية هكا ديال الفواكه المعسله، هذيك اللي فيها ديك الفواكه المعسله، بغيتو ديروها من التحت وعاد ديروا عليها الشوكولا، لكم الاختيار باش تيجيكم هكا ديك الزويقات من التحت. المهم انا عطيتكم الاختيار، انا خدمت بديك الشيء اللي عندي في الدار. صافي هنايا بعد ما تندير هنايا الشوكولا تندخلها للمجمد غير شي شوية وتنخرجها، وعاد تندير عليها الكاوكاو. ولا الخليط اللي عندي ديال الكاوكاو مع ديك البسكوي. وهنايا تنزولو معاي عفوا تنزولو الصراحة تيزول يعني بالزربه. لهالشكل هذا الصراحة جا مزيون. انا بالنسبة للتزيين غادي نزينو بهذا بالكراميل، بالصوص ديال الكراميل اللي عندي واجده، حضرتها غير في الدار. وانتم التزيين كيبقى لكم الاختيار، بغيتو ديروا شوية ديال الفواكه المعسله وتصاوبوها، بغيتو ديروا شوية ديال هذا، بغيتو ديروا شوية ديال المهم بحال دابا هكا، بغيتو ديروا شوية ديال الكاوكاو مع شوية ديال الكاوكاو، شوية ديال الكركاع، وديروا له شوية ديال ال nappage وديروه. لكم الاختيار في هذا الشكل هذا. انا عمرته بهذا بالصوص ديال الكراميل وزينته حتى هو بديك العقيقات ديال العقيقات اللي درت معكم هذا. المهم هاد الزويقات هادو المذهبين. كان هذا هو البلاطو ديالي ديال الحلوى بدون فرن. تبارك الله ما شاء الله، تيجيو الشكيلين مزيونين، والصراحة ما فيهمش شي كثرة القوام ولا شي حاجه. وكما قلت لكم يمكن لكم هاد الكيلو ديال الكاوكاو تخرجوا منه حتى 4 ديال الشكيلات. انا عطيتكم 2 ديال الشكيلات وتيبقى لكم الحرية الاختيار. الفيديو ديالي سالا، نتمنى من الله ينال الاستحسان ديالكم وينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا ب les likes، بال partage، فضلا وليس امرا. وشكرا لكم بزاف على الحسن المتابعه، والى اللقاء. نضربكم الفيديو في ساعة واحدة اخرى. شكرا.